السلام عليكم ومرحبا بكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم جوج ديال الاشكال ديال الفينوازغي. الشكل الاول غادي يكون عباره على شنك، والثاني على شكل جالوزي. كيجيو مورقين ومفشفشين بحال الا شريتوهم من المخبزه. طريقه التحضير ديالهم من اسهل ما يكون وكيجيو لذاذ بزاف. نتمنى ان الاقتراح ديال اليوم يعجبكم وتستافدوا معايا في هذا الفيديو هذا. ويلا نبداو، بسم الله. بسم الله. في إناء عندي 500 غرام ديال الدقيق الأبيض الخاص بالحلويات. غندير واحد الحفرة في الوسط، وغادي نضيف معلقة كبيرة عامرة ديال الخميرة ديال الخبز الفورية، أو ممكن تعوضوها بالطرية، وطبعا الخميرة كتبقى على حساب الجو. ضفت كذلك نص كاس ديال السكر ما يعادل 80 غرام. كنخلط هاد المكونات مع بعضياتها، ومن بعد كنضيف واحد البيضة، وغادي نبدا كنجمع العجينه ديالنا بخليط ديال الحليب والماء الدافئ. بالنسبه هنا الخليط ديال الحليب والماء ما يكونش سخون وما يكونش بارد، يعني يكون بحراره ديال الجسم ديالنا. بالنسبه هنا الخليط ديال الحليب والماء، درت واحد الكاس ديال الحليب، واللي بقى يعني زدتو بالماء. تقدروا نتوما ديروا كاس ديال الحليب مع العجين في الاول، يعني تجمعوا به، وكتبقاو ديك الساعه كتضيفوا الماء تدريجيا شويه بشويه. صافي، غير يعني كتبدا كتجمع لينا العجينه ديالنا. غادي نضيف من بعد الملح، يعني ما كنديروهاش في الاول باش ما كتبطل ليناش المفعول ديال الخميره. غادي نضيف هنا الملحه، نضيف شويه واحد نقيطه ديال الحليب والماء، غير باش يعني كتذوب لينا ديك الملحه. ماشي ضروري ديروا الحليب في هذه العجينه هذه، تقدروا تجمعوا العجينه ديالكم غير بالماء فقط. كذلك البيضه حتى هي اختياريه، الا مثلا جمعتوا العجينه ديالكم بالحليب تقدروا تستغناو على البيض، الا درتوا البيض تقدروا تستغناو على الحليب. المهم اللي بغيتوا. صافي، هنا بعد ما تجمعات لينا العجينه غادي نديرها فوق سطح العمل، وغادي نبقى كندلكها مزيان. تقدروا في هذه المرحله هذه ديروا العجينه ديالكم في العجانه الكهربائيه الا كانت عندكم، ولا ما كانتش عندكم فكتعجنوا بيديكم كتدلكوها مزيان، يعني تقريبا واحد 10 حتى ل 15 دقيقه. وهذا سر من الاسرار ديال العجائن ديال الفينوازغي، يعني خصها تدلك مزيان، يعني باش منين نكونوا كنديروا الفيطاج او التوريق ديالنا ما كتمزقش معنا العجينه منين كندخلوا فيها الزبده. يعني عطيو هاد الدليك. كانت عندكم العجانه غير ديروها في العجانه، ما كانتش عندكم دلكوا بيديكم. المهم انا هنا حيت محضره كميه قليله، يعني 500 غرام ديال الدقيق، فقلت ندلكها بيدي ماشي مشكل. وباش نعرفوا ان العجينه راها تدلكات مزيان، فكيف كتشوفوا هنايا يعني كناخذ هكا العجين، كنبدا بحال الا يعني كنجبدو بيدي هكا تنجرو، ما كيتقطع ما حتى شي حاجه، وهذا دليل على ان العجينه ديالنا راها مدلوكه مزيان وجاهزه. صافي، اخر شيء غادي نضيف هي الزبده. درت انا واحد 2 معالق صغار عامرين ديال الزبده، تقدروا ديروا غير معلقه صغيره. الزبده تكون ديال الاكل، يعني ماشي المارغرين، باش هكا كنزيدوا واحد البنه في يعني في الفينوازغي او في لي كرواسون ديالنا. صافي، كنبدا بحال الا كنقرص العجينه بصبعاني باش يعني كتدخل في وسط من هذيك الزبده، وكنعاودو يعني ندلكوها تقريبا واحد ل5 ديال الدقائق حتى كتدمج فيها مزيان وكتدخل. وصافي في الاخير كنحصلوا على عجينه كتكون بهذا الشكل هذا. صافي، غادي نغطيها بلاستيك غذائي، نخلي العجينه ديالي جانبا تقريبا واحد ثلث ساعه حتى لنصف ساعه كترتاح لينا غير فوق سطح العمل. تقدروا تخليوها حتى ساعه، يعني بغيتو تخليوها تخمر خليوها تخمر، ما كانش عندكم الوقت هي ثلث ساعه ربع ساعه نص ساعه كاع وخدموا بها. صافي، هنا بعد ما دازت نصف ساعه غادي نبداو كنطلقوا العجينه ديالنا ونبداو الفيطاج ديالها. فوق سطح العمل رشيت شويه ديال الدقيق، كنديروا العجينه ديالنا وغادي نبدا كنطلقها ونعطيها شكل ديال زائد، يعني الجوانب تيكونوا رقاق شويه والوسط تيبقى لنا سميك. غادي نكتفي بهذا القدر هذا من التمديد.
صافي في الوسط غادي ندير زبدة مارغرين يعني الخاصة بالتوريق. درت 250 غرام ديال الزبدة اللي حكيتها. انا استعملت هاد لا مارك هادي ديال باتيسور صراحة رائعة في التوريق ديالها. ممكن ديروا لدا ديروا بونا ديروا اطلس، المهم ماشي اشهار، ولكن انا هادو اللي مستعمله يعني النتيجة ديالهم زوينة. كانت عندكم شي يعني زبدة ديال المارغرين نتوما خدمتوا بها ومزيان لكم ديروها. صافي درت ديك الزبده ديالي في الوسط وبديت هكا كنجمع الجوانب يعني بحال الشكل اللي كنحضروا او كنطويو واحد الرغيفه او مسمنه. ملاحظه او نقطه هو ان العجينه ديالنا خصها تكون بنفس الحراره ديال الزبده او المارغرين. انا هنا حكيتها حيت كنت نسيت ما جبدتهاش من الثلاجه. داكشي علاش الا جيت درتها وهي بارده يعني في وسط العجين فما غاديش تطلق معانا وغادي تقطع لينا العجينه، وكذلك الزبده يعني ما غاديش تطلق على كامل العجين. لذلك حكيتها يعني نتوما جبدوا الزبده من قبل، يعني خصكم من تكونوا كتضغطوا عليها هكايا بالاصبع ديالكم تكون كتضغط، خصوصا ان المارغرين كتكون قاصحه. لذلك منين تبركوا عليها تكون يعني رطبه، ديك الساعه ديروها هكايا يعني غير ضربوها شويه بالمدلك طلقوها وديروها في الوسط. انا حيت كانت عندي بارده داكشي علاش حكيتها. صافي الان نبداو بسم الله في التوريق ديالنا. ف يعني ضغط هكايا على العجين ديالنا بالمدلك شي شويه باش يعني كيتمدد معنا. صافي وغادي نبقى كنطلقو بشكل طولي، يعني ضروري ما نمددو العجينه ديالنا مزيان. انا في الاول غادي ندير دوبل طوغ، والمره الثانيه غادي ندير طول واحد، وهكا تنكونوا درنا 3 ديال لي طوغ دفعه واحده. صافي هنا غادي نكتفي بهذا القدر هذا من التمديد. كنحيدو الفائض ديال الدقيق وغادي ناخذ الطرف ديال العجين غادي ندير الثلث ديالو انطويه، والطرف الاخر غادي ندير الثلثين، وكنضغط هكا في الوسط بالمدلك باش يعني كتثبت العجينه مع بعضياتها، وكنعاود نطوي يعني العجينه ديالنا الى نصفين، وهكا تنكونوا درنا دوبل طوغ ديال التوراق او ديال الفيتاج. صافي بالنسبه لديك الطويه يعني فين كاينه الفتحه دائما كتكون في الجهه ديال اليمين، وغادي نعاود مباشره نبدا كنمددها. دائما في الاول كنبداو كنضغطوا غير بشويه بالمدلك، ما نجيوش نضغطوا مجهد، ومن بعد كنبداو عاوتاني نمددوا مزيان، نعطيوها الطول والعرض مزيان باش ديك الزبده يعني كتمشي لنا في جميع الجوانب ديال العجين. صافي انا هنا غادي نكتفي بهذا القدر هذا من التمديد، وغادي نطوي الان العجينه ديالنا يعني الطويه العاديه اللي كنعرفوا، يعني جهه كنديروها النصف والجهه المقابله كنعاودوا نديروها فوق منها. صافي وهكا تنكونوا سالينا الفويتاج ديال العجين ديالنا. العجينه ديالنا كتكون جاهزه نحضروا بها لي بتي بان لي شنيك لي كرواسون، يعني اي شكل ديال الفينوازغي. غادي نقسمها لكم باش تشوفوا الفويتاج ديالها كي تيجي من الداخل، تتجي هكا مورقه، تتجي مفشفشه، يعني عجينه اللي كتجي ناجحه، ماشي 100% مليون في المية. ان شاء الله تجربوها وتنجح معكم. تيكون هذا هو الفيتاج ديالها من الداخل كيف كتشوفوا. صافي الان كتكون العجينه ديالنا راها جاهزه. غادي ندخلها ترتاح تقريبا واحد 15 حتى لنصف ساعه، المهم نتوما على حسب الوقت اللي عندكم. باش عاد ديك الساعه غادي نبداو التشكيل ديال لاشناك ديالنا. بسم الله. غادي نبدا بالتحضير ديال لاشنك. خديت جزء ديال العجين وغادي نبدا كنمددو مزيان دائما بالمساعده ديال الدقيق، وكنطلقوا العجينه ديالنا مزيان. صافي غادي نكتفي بهذا القدر هذا من التمديد. يعني انا هنا غادي نحصل على واحد لاشنك اللي متوسطين او نوعا ما شي شويه كبار. صافي غادي ندهن مزيان من الفوق بشويه ديال لا كريم باتيسير. بالنسبه هنا لا كريم باتيسير درت 250 ملل ديال الحليب، درت معها معلقه كبيره عامره ديال البودره ديال لا كريم باتيسير، شويه ديال الفاني، ودرتها فوق النار حتى يعني عقدات لينا الكريمه وحصلنا على كريمه اللي كتكون عاقده. صافي كندهن واحد الكميه مناسبه ديال الكريمه، صراحه انا كتعجبني هكا تجي فيها علاش كيجيو فيها باينه الكريمه ماشي بحال ديال المخبزه غير دهنه خفيفه كيكذبوا علينا وصافي. صافي من بعد درت واحد الكميه ديال الزبيب او العنب المجفف او كديروا حبيبات ديال الشوكولاته، وغادي نبدا بسم الله كنلويو في العجين ديالنا.
صافي غادي نبقى مستمرة كنلوي، نحاول أننا ما نضغطوش بزاف، و داك الطرف الأخير ديال العجين يعني كي شفتوا راه حنا ما كنوصلوش الكريمة حتى للآخر، ديك العجينة الأخرى كناخد غير واحد السكين بحال إلا بحال شكل لا كنقطعها باش هكا منين كنلويو كتثبت العجينة يعني مع بعضها وكتلصق. صافي الآن البودان ديالنا أو الحربول ديالنا راه جاهز، وغادي نبدا بسم الله في التقطيع ديال لي شنك ديالنا. المهم نتوما السمك اللي بغيتو تقطعوه قطعوه، انا تقريبا درت في كل وحده واحد سنتيم او سنتيم ونص، وغادي نبدا كنقطع لي شنك ديالنا. صافي بعد ما قطعتهم غادي نديرهم في الصينيات ديال الفرن، و منين درتهم في الصينيات ديال الفرن فضغطت عليهم مزيان حيت راه مازال غادي نخليهم يخمروا لنا. لذلك يعني خديت واحد البلاستيكه هكا وكنبداو كنضغطوا عليهم باش يعني ما يجيناش السمك ديالهم يعني غليظ لداخل ولا يجيونا معجنين ولا شي حاجه، لذلك يعني ضغطت عليهم مزيان. صافي غادي نخليهم جانبا كيرتاحوا على ما نحضروا الجزء الثاني ديال العجينه. نفس الشيء غادي نطلق العجينه ديالنا، هذه غادي نحضروا بها دي جالوزي اللي غادي يكونوا معمرين بلا كريم باتيسير اللي بالكراميل، جا فيهم واحد المذاق رائع رائع بزاف، نتمنى ان شاء الله تجربوهم. صافي هنا بعد ما طلقت العجينه ديالنا غادي ناخذ واحد القطعه دائريه او كتقطعوا بزلافه ولا بكاس، المهم على حسب نتوما الحجم ديال هاد لي جالوزي كيفاش يعني بغيتوهم. صافي بعد ما قطعت العجين ديالنا فديك البقايا ديال العجين نحاولوا اننا غير نجمعوها على بعضياتها، ماشي ندلكوها ولا نعجنوها، ونخليوها هكا جانبا كترتاح ونعاودوا نطلقوها ونشكلوها. تقدروا تشكلوها دي كرواسون ولا تشكلوها دي جالوزي، المهم اللي بغيتو. صافي هنا كنت خليت واحد شويه ديال لا كريم باتيسير اللي كنت درتها في لي شنك، تقريبا خليت واحد المعلقه كبيره هكاك. غادي نضيف عليها 2 معالق صغار ديال الكراميل هكا باش نحصلوا على كريم باتيسير اللي من السما بالكراميل جا فيها واحد المذاق يا سلام. صافي الان غادي نبداو التحضير ديال لي جالوزي ديالنا. كناخذ واحد الدائره ديال العجين، غادي نحتاجو طبعا لهاد الاداه باش يعني كنحضروا لي جالوزي. الا ما كانتش عندكم فممكن يعني هكا كتقطعوا غير بسكين، كديروا واحد الفليحات بسكين وراها يعني حتى هي راها كتجي يعني ناجحه. صافي غادي نقطع 8 ديال الحبات ديال العجين كامله، ومن بعد نبداو بسم الله في التشكيل ديال لي جالوزي. كناخد دائرة من العجين، غادي نمددها شي شوية بالمدلك هكا، يعني ما نخليوهاش بداك السمك اللي درناها في الاول. درت واحد الكمية ديال الحشو او ديال الكريمة، درت شوية ديال الحبيبات ديال الشوكولاتة، كندهن الجوانب بشوية ديال الماء، هي الجوانب فقط باش منين نديرو العجينة فوق منها كتلصق. وكناخد هكا ديك الدائرة اللي كنا قطعناها، كنحاول نمددها غير شويه بيدي، وكنبدا كنحل دوك يعني العجينه باش يعني كتجينا دوك الفتحات في الوسط وكتجي باينه في وسط منهم الكريمه مع دوك حبيبات ديال الشوكولاته. ولا كانوا شي زوائد ولا شي حاجه فحنا كنحيدوهم باش يجي الشكل ديالها هكايا مقاد وانيق ومتول. غادي نعاود ندير معكم واحده اخرى. كناخذ قطعه من العجين، كنعاود نمددها شي شويه، تندير كميه ديال الكريمه، تندير شويه ديال الحبيبات ديال الشوكولاته، تقدروا ديروا فواكه، تقدروا ديروا غير الصلصه ديال الكراميل، تقدروا ديروا المربى شوكولاته اللي دهن، المهم الحشو اللي بغيتو. تندهنوا الجوانب بشويه ديال الماء. كناخذوا العجين اللي كنا قطعناه كنديروه هكا من الفوق وكنضغطوا في الجوانب يعني باش كيلصق، وكنحيدوا الزوائد. وصافي غادي نبقى مستمره بنفس الطريقه حتى نكمل التشكيل ديال العجين ديالي كامل. صافي هنا بعد ما كملت التشكيل ديال العجين ديالي كامل، يعني عطاتني هاد الكميه هادي ديال الجالوزي 8 ديال الحبات مع ديك الكميه ديال الشنك. فانا كنت شعلت الفران تيسخن من قبل
يعني شعلت بلوهي من الفوق، غير حسيت به أنه دفى شي شوية وطفيت عليه. الآن غادي ندخل هكايا الفطائر ديالنا للفرن باش هكا تيخمروا لنا دغيا، يعني في بلاصه ما انهم ياخذوا لنا واحد الساعه الا ربع او ساعه في الاختمار ديالهم، يقدر ياخذوا غير ثلث ساعه الى نصف ساعه وهكا تيخمروا لنا بسرعه. صافي هذا هو الشكل ديال الفطائر ديالنا بعد ما اختمروا. كيف كتشوفوا هذوك ديال الشنك فتضاعف الحجم ديالهم، يعني ما تخافوش تقولوا راهم غادي يجيو مدقسين ولا شي حاجه، حيت منين غادي ندخلهم من بعد الفران بحال الا شويه كيتفشوا كتذوب فيهم ديك الزبده، ما تيبقاوش منفوخين. دهنت هكا تندهنهم من الفوق ببيضه اللي درت معها واحد قطيرات ديال الزيت، وكندهن هكا الوجه ديالهم. الفران راني شعلته كيسخن من قبل لدرجه تكون 180 درجه. صافي بعد ما غادي نكمل الدهن ديال الفطائر ديالنا ندخلهم الفران، شعلت عليهم غير من التحت حتى شفتهم انهم بداو كيتحمروا لنا وكيطيبوا، ديك الساعه كنشعل عليهم من الفوق باش كيني كيتحمروا يعني حتى من الوجه ديالهم. بالنسبه للمده ديال الطهي تقريبا خداو ليا واحد 15 حتى ل 20 دقيقه كانوا راهم طايبين. وطبعا ضروري من المراقبه. وهذا تيكون هو الشكل ديال الفطائر ديالنا بعد ما بردوا. كي قلت لكم فراهم يعني واخا تيكونوا هكاك متضاعف الحجم ديالهم منين تيخمروا، لكن منين تيطيبوا بحال الا شي شويه كيهبط الحجم ديالهم. صراحه انا كيعجبوني هكا، ما تعجبونيش يكونوا مدقسين ولا غلاظ. صافي بعد ما خليتهم هكا شي شويه كيبردوا او كيدفاو، سخنت شويه ديال الناباج وكندهنهم هكا الوجه ديالهم باش تيجيو يعني تعطيهم داك البريون. ممكن تدهنوا بالمربى ديال المشماش، المهم لكم الاختيار. صافي واخر شيء غادي نرش عليهم هكا شويه ديال رقائق اللوز اللي حمرتهم في الفران. تقدروا تخليوهم هكاك، ترشوا عليهم الكوك، ترشوا عليهم الكاوكاو، المهم اللي بغيتو. وهكا تنكون وصلنا للنهايه ديال الفيديو ديالنا ديال اليوم اللي كان عباره على جوج ديال الاشكال ديال الفينوازغي. حضرنا داشناك وكذلك دي جالوزي. طريقه التحضير ديالهم يعني راها سهله جدا، تتكون مجموعه من النصائح باش ان شاء الله تنجحوا في الوصفه وتعجبكم. عجينه اللي اكيد الا حضرتوها غادي توليو معتمدينها دائما. غادي نقسم معكم باش تشوفوا من الداخل كيفاش تيجيو، يعني كتجي باينه ديك الكريمه في الشنك، يعني ماشي غير دهنينهم ولا صافي، يعني شي حاجه اللي هكا تناكلوها يعني كنتلذذوا كنطعموا العجينه مع الكريم مع الزبيب مهم. وكيف كتشوفوا تيجيو هكا خفاف ومورقين مهويين وخاويين، يعني ماشي معجنين ولا عامرين غير بالعجينه ولا شي حاجه. كذلك هادو لي جالوزي حتى هما كيف كتشوفوا عجينه كتجي خفيفه خاويين من الداخل، يعني هانتوما فيهم هي ديك الكريمه، تاكلوا الاولى وتزيدوا الثانيه وما تشبعوش منهم. اتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم، تكونوا استفدتوا معايا فيه. تقبل الله صيامكم قيامكم وصالح اعمالكم بالصحه والراحه، والسلام عليكم.